لما دخلت فرنسا، دخل الاستعمار، عندنا جيوش الملك شارل العاشر. الجزائر كان انذاك ما توصلش الى 4 ملايين نسمه. هادي ما يتشارك والله الا شفتي على 10. اقل بشوي من 4 ملايين، ولكن نعتبرها ان بعض المؤرخين يقول لك 4 ملايين، بعض يقول لك 3 ملايين ونص. مزيان مزيان مزيان. التوقعات نتاعنا ان شاء الله من على بعض السنين، انا قلتها، الجزائر وصلت المسيرة نتاعها كما راها اليوم، سنة 2027 يحسب لها 1000 حساب. ان شاء الله نوصلوا لها. ان شاء الله بربي. اسست يوم الوطني للذاكرة. بغيتوا تفيقوا. الذاكرة نتاعنا ما نمحيهاش. زيد. لان الجزائر كلها، كل الناس يعرفوا باللي لما دخلت فرنسا، دخل الاستعمار، عندنا جيوش الملك.